نعم، هدية ومحلها القلب والتلفظ بها بدعة. هذا في التلفزيون عالم في الهند والباكستان، يعني يجري تلفزيون في العالم في الهند والباكستان. هذا في تلفزيون آخر في الهند في باكستان يجري هنا. هذا مختلف. أنا لا أتكلم محدث، أنا لا أي أم يأخذون مسجلات فيديو كيست من عندي، ليس لي وقت. هذا في بعض المشكلة يأتون في بيتي مثل أمس. يا دكتور، الإنسان ما يقدر يقسم على الإله سبحانه وتعالى ولا على رسوله، ولكن في كتاب الله سبحانه وتعالى من قسم على الله لا بره. وأنا أقسم على الله سبحانه وتعالى إن شاء الله إنك من أهل الجنة، وربنا يرفع كلمتك بالإسلام وأن تكون سيف الإسلام، مو شق الإسلام، سيف الإسلام على جميع أي إنسان يكون عرضة في أذى رسول الله عليه الصلاة والسلام أو أصحاب رسول الله. ببركة على رسول الله، ببركة تراب مدينة رسول الله، بحرمة يعني هذا بدأ كل هذا المكان، كل مطبوعات مؤلفات لخادم سيدنا رسول الله وخادم القدوة، ليس مؤلفة أو كتاب كتيبة واحد إلا من غير المؤلفين. كل المؤلفات مع الذين تجدون والخطبات مسجلات ومفهرسة. هذا التفسير بسم الله الرحمن الرحيم فقط تسمية، تفسير التسمية فقط، تفسير التسمية. هذا 14 مجلدات في سيرة الرسول كما قلت، ولكن الآن بلغة أوروبية، مواد هناك عربية موجودة، ولكن إن شاء الله نعرف. هذا فهرس كتب مؤلفاتي وفهرس كلماتي، خطبات الذي كلمات كتب وكاسيت، هذا كلها فقط فهرس مؤلفاتي وكلماتي مسجلات. चारों को एक एक दे देंगे, दे दो नहीं वो फहरिस्त दे देंगे, एक एक फहरिस्त दे देंगे. هذا من خصائص المصطفى كتاب كان، هذا أسماء المصطفى كتاب كان، هذا شمائل المصطفى كتاب كان، هكذا أسماء المصطفى كتاب كان، خصائص المصطفى، بركات المصطفى كتاب كان، يعني هكذا ونحن نعيش للمصطفى، والله نحن نعيش نأكل من المصطفى، وحياتنا بالمصطفى وموتنا للمصطفى، حياتنا بالمصطفى وموتنا للمصطفى، وجلوسنا للمصطفى وقيامنا وقعودنا وحركاتنا وسكاتنا سكناتنا، أكلنا وشربنا، يعني لحظة لحظة نفوسنا للمصطفى صلى الله عليه وسلم. هذا المكان هذا في حفظ حرمة الرسول مثل الصارم المصري، ليس الترجمة الصارم المصري، هذا كتاب نفس الموضوع. هذا تفسير سورة الفاتحة 3 آيات من الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وكملت بعد يكون 4 مجلدات في سورة الفاتحة. كملت 4 مجلدات. الله يهنيكم، الله يهنيكم. يكون حوالي أكثر من 5000 صفحة في سورة الفاتحة، أكثر من 5000 صفحة في تفسير سورة الفاتحة في هذا المجلد. وهذا تفسير ما في تفسير، فقط نكات معاني ومطالب عناوين مطالب سورة الفاتحة بغير التفسير.
هناك بالأناميل 400 يعني 1400 أناميل ومدارك في الفاتحة مثل هذا آية مضمون آية مضمون آية مضمون. إن شاء الله هذه كلها تعرف كلها. تفضل من هناك تفضل. أنا لي وجود واحد أحب أن أقطع ويجعل في قطعتين. هذا المنهج التربية الإسلامية، منهج التربية الإسلامية في مجلدان يقابل الجلد الأول الجلد الثاني منهج التربية الإسلامية. صورية المصطفى في شمائل كل شكل سورة المصطفى. هذا الكتاب كامل في سورة المصطفى. لا كامل موجود. شمائل الترمذي موجود كامل. هذا فقط موجود سورة. الغلاف سورة فقط سورة المصطفى. هذا فقط سورة. هذا الحديث هذا كل كتاب فقط سورة. وصف الصورة يعني في مثلا الرأس والشعر والعينان والخدين واليدين والرجلين والصدر. تمام صحيح. जिसमें लाखों अफराद को इकट्ठा किया اجتماع معاشرة الإسلام في 25 سنوات يعني تاريخ الله عليه وسلم की एक हजार की तारीफ يكون الآن أزمة بكثير. वही हुकूमत के गैर जमाती बुनियादों पर लोकल बॉडी डिमांड का ऐलान किया तो पाकिस्तान अवामी तहरीक ने पूरे मुल्क में अवामी ग्रुप के नाम से पाकिस्तान अवामी तहरीक में शामिल हो हर सतह पर बेदारी शोर के लिए पाकिस्तान के कोने कोने में पहुंचने वाले ये पहले अवामी कायद हैं जिन्हें हर तबका और नस्ल से सदी राय दी بنت الكريم بالكريم موصولة. إذا ربنا سبحانه وتعالى حب عبده وأغنى لازم يسوي شيء اللي يرضي الله سبحانه وتعالى حتى يزيده ربنا يكرمه، وخاصة إذا كان شيء بحب الرسول وحب أحباب الرسول، وكل اللي جالسين في هذا المكان أو غير مكان كلهم يحبوا الرسول، فواجب إنه كل إنسان عنده مقدرة إنه يسوي شيء لوجه الله تعالى، حتى لو إنك أنت ما أنت بحاجة، إنه ما يقبل كرامة إلا اللئيم، وأنت كريم ابن كريم، فلازم الإنسان يحافظ على هذه النعمة. هذا شيء من يد الله. دعواتكم الحمد لله. كما قلتم والله عبدنا من أول اليوم إلى الآن. نعم. أنا وأبنائي وعائلتي وبناتي وعائلتي كامل لا نأخذ شيئا من كلماتي ومن خطباتي ومن مصنفاتي ومؤلفاتي وخدماتي والعطيات لا نأخذ، وحرمت علي وعلينا مثل الشرب والخمير. نعم. كل شيء وقفا لله وللرسول. الحمد لله. نحن نخدم واحد شيء لنا هو يقبل رسول الله ويقبل الله تعالى. إن شاء الله إنه يقبل. كل نعم. هذا الرجال هذا في خدمة المصطفى مثل ذلك. جماعة هكذا الحمد لله. يأكلون من عندهم من جيوبهم ويخدمون لله. मेरे मेहरबान अज़मतों के निशान है, मेरे मेहरबान अज़मतों के निशान, ताहिरुल कादरी ताहिरुल कादरी है, मेरे मेहरबान अज़मतों के निशान।